حويتة إلى أجواء أصبحكم معنا في نهار اليوم أعزائنا المستمعين. إن شاء الله صباحكم معنا أحلى وأروع صباح. في توقيت 10 متاع الصباح نرجعوا لكم بمجموعة من الارشادات والنصائح المرورية في طقس كما اليوم. أكيد مجموعة من النصائح لمستعملي الطريق سواء كانوا من سواق السيارات أو وسائل الاتصال وسائل النقل المختلفة ولا حتى المترجلين في هذا الغرض. معنا السيد عمارة حويتة. صباح النور سيد عمارة. صباح الفل اختي مبروكه وليك وجميع مستمعي اذاعه الزاوه واهل الزاوه كله والعمل في الزاوه ان شاء الله. شكرا يعطيك الصحه. صباحكم مسك وعنبر ان شاء الله. ان شاء الله صباحك فل. والله اليوم لما حنا مستبشرين احنا بعد طقس نعم. معناها رغم انه هو مختلف شوي ولكن سمح امطار باهيه وصراحه معناها ان شاء الله يا ربي ينعم علينا بالخير ان شاء الله. بعد الريح اللي قوية ياسر بصراحة وباقي لحد الآن فيها نوع من القوة ولكن أقل شوي حتى من بعد الأمطار. حبينا وخيلنا المستمعين والمترجمين بصفة عامة والسواق نعطوهم شوية نصايح في هالطقس هذا إن شاء الله. في البداية هو ماذا بينا قبل الانطلاق، ورغم أن الناس كل الصباح تخدم ولكن ربما تكون مازال ما خرجش. ماذا بينا قبل الانطلاق ينظف البلاور نتاع العربة وتعرف أمس ريح وفي الليل نطر ربما ساعات مع بعض العربات اللي هي تكون خاصة ماهيش في معناها مش مغطية ربما يكون فيها بعض أتربة وبعض مع المياه ما يشوفش وربما تقلق شوي. ماذا بينا هذيك أول حاجة. ثاني حاجة وأهم شيء هو بتحديد تخفيف من السرعة خاصة معناها في الطقس اللي فيه برشا معناها مياه وامطار وكذا. ماذا بينا نقصوا من السرعة داخل مواد العمرة بطبيعة الحال ديما نطيحوا على الأقل 10 معناها كيلومتر تنقيس مع نوصل حتى 40 أقصى سرعة، وخارج مواد العمران ماذا بينا حتى 20 كيلومتر في الساعة. ماذا بينا من 90 تولي 70 وهكذا دوليك. كذلك ماذا بينا ننتبهوا بصراحة اللي بيرك المياه اللي موجودة تجمعت بعض المياه وخاصة بعض الحفر الموجودة في الطريق. ماذا بينا نردوا بالنا باش من أولا على عربتنا وعلى المترجلين بصراحة باش ما نقلقوهمش، خاطر لاحظت بعض المترجلين تنطر عليهم المياه بقوة وكذا. ماذا بينا نردوا بالنا. كذلك ما فيها حتى بأس إذا كان استعملنا الأضواء خاصة الأضواء المقاطعة وإلا إذا كان عندنا أضواء ضباب لأن معناها طقس مختلف شوي. ماذا بينا ديما خاطر الضوء يجلب الانتباه وما يقلقش وخاصة خارج مواد العمران. كذلك كما حكينا معناها ردوا بالنا من المترجلين لأن المترجل ما تعرف تو فالريح ومطر وكذا يبدأ مش منظم في المشي وساعات يبعد عن المي وساعات كذا. ماذا بينا ننتبهوا وردوا بالنا انتباه شديد جدا منهم لأنه يبدأ مش مستقر في الطريق. ماذا بينا ردوا بالنا ونخفضوا من السرعة ونتفكروا لنا حتى حين سواق ولكن في يوم ما مترجلين معنا في النهاية. كذلك ماذا بينا وخيان اللي عندهم دراجات نارية ماذا بينا ننبههم من المستحسن يمتنع إذا كان معناها ينجم ماذا به ما يستعملهاش اليوم لأن شوية ريح مع شوية مطر مع شوية كذا يولي الرؤية ماهيش وكذا. نعم حتى على الصحة نظرا معناتها نعرفوا بأنه الدراجة النارية مش مغطية وأيضا الدراجات العادية ومع البرك المائية اللي كنت تتحدث عليها سي عمارة. يعطيك الصحة بطبيعة وحتى صعوبة التحكم فيها اللي شفت بعض الدراجات وبعض المستعملين تو معناها تحسها معناها مش راكحة لأن ثم قوة ريح وتحسها مش مستقرة في الطريق. ماذا به زاد يرد باله معناها ما يستعملهاش إذا كان ينجم ما يستعملهاش يكون أحسن معناها بأقل شيء كما كنت تحكي. وحتى الصحة زاد معناها بعد هالسخانة اللي كانت وتولت معناها بعض البرودة في الطقس ربما يولي زاد يقلق شوي. هذه من الأشياء هذه ربما معناها بعض الملاحظات معناها حبينا نلاحظوها الوقاية في الطقس هذا المختلف شوي على العادة. ماذا بينا حبينا نردوا بالنا شوي كما المترجلين كما السواق وإن شاء الله ربي يسترنا إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي رافقتكم السلامة أنتم زادا وكل مستعملي الطريق وشكرا على نصائحك الثمينة مرة أخرى سي عمارة. نهارك طيب إن شاء الله.